بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آه، روتين يومي جديد، روتين يومي شتوي في عز البرد. معلش يا جماعة. آه، كان كان عندي آخر فرختين على السطح، والأولاد الغاليين جو من السفر. ابني الكبير جه من القاهرة، فكان واجب عليا ان انا استقبله واجهز له شوية اكل كده حلوين يرموا عظمه بعد السفر يعني. دول اخر فرختين والله، يعني موجودين عند السطح. اكيد الكل بيحسدني على الفرختين دول. الفراخ دلوقتي يا جماعة بقت حاجة نار خالص والله. انا لفيت الدنيا كلها على اساس ان انا الاقي كتاكيت صغيرة أربيها، مش لاقية. سبحان الله، ربنا يرحم الناس جميعا يا رب، ويلطف بالشعب المصري ويلطف بالناس جميعا. يعني مفيش، كل اللي بسأله يقول لي مفيش كتاكيت عشان العلف غلي، ومش لاقيين مش قادرين نربي الكتاكيت الصغيرة. فده يعتبروا دول ثروة قومية طبعا. ذبحت انا الفرختين، حجمهم كويس خالص، بسم الله ما شاء الله. دول اخر فرختين عندي بقالهم فترة طويلة. انا كنت مخلياهم يعني عشان خاطر ابني يعني ما يجي من السفر، لانه هو ما دقهمش. حجمهم حلو، يعني الفرخة تيجي لها 3 كيلو، يعني يعتبر ثروة قومية زي ما بتقول. بس الأكل فظيع يا جماعة، سبحان الله، ربنا يرحم الناس والله. لا احنا عارفين نلاقيها من الأكل، ولا عارفين نلاقيها من الشرب، ولا عارفين نلاقيها من المدارس، ولا يعني سبحان الله. ربنا يلطف بينا ويعدي الأزمة اللي احنا فيها دي على خير يا رب. تعبنا والله، الناس كلها تعبت بطريقة فظيعة. يا رب يلطف بينا يا رب، ويلطف بالناس ويوسع عليكم كلكم، ويوسع على كل المسلمين وغير المسلمين يا رب. محدش بيحب حد يكون في زنقة ولا في ضيقة. انا والله لو طول ان انا ابعتهم لاي حد يكون محتاج ولا كده، هبعتهم والله. يعني نصيحة مني كأخت، يعني يا ريت بالله عليكم ما تبخلوا على اي حد محتاج، لان الحاجة وحشة خالص. وفي ناس مزنوقة زنقة الندامة. كل اللي تعرفوه يعني ما تستخسروش الحاجة في اللي تعرفوه محتاج، يعني بالذات اليومين دول بالله عليكم ما تستخسروا أي حاجة في أي حد محتاج أكل أو شرب. حاولوا انكم انتوا تساعدوا على قد ما تقدروا. هي الناس كلها محتاجة، بس في حاجة عن حاجة تفرق يعني. احنا حاجة وقادرين ندبرها، غير لما يبقى محتاج ومش قادر. يعني في ناس معاها أولاد ومعاها بتروح مدارس وكده، ما عندهاش دخل. ربنا يلطف بيهم يا رب، يلطف بالناس جميعا يعني. حاولوا بالله عليكم انكم تساعدوا الناس. بالله عليكم حاولوا انكم تساعدوا على قد ما تقدروا. اللي تعرفوه محتاج ولا حاجة زي كده، يعني لقمة هنية تكفي 100. أي حاجة قدمي له، أي حاجة. شوية رز على شوية مكرونة، مفيش مانع انك تديه أكل من اللي انت طبخاه يعني. لو حد من الجيران فقير ولا كده، بالله عليكم يا جماعة لو تعرفوا أي حد يعني، ربنا يكرمكم ويوسع عليكم جميعا يعني. ما تبخلوش عليه بالمساعدة أبدا في الظروف اللي احنا فيها دي. أقسم بالله أغنى الناس بقت فقراء اليومين دول. أغنى الناس يعني، الحالة بقت ضنك على الناس كلها يعني، وشديدة على الناس كلها. الأسعار وارتفاعها غريب يعني. الناس مش قادرة تلاقي منين ولا منين يعني. لا عارفة تلاقي من مدارس ولا كده ولا كده. هو بيقولوا أزمة عالمية، إن شاء الله تكون أزمة عالمية فعلا وتفك، ما تكونش أزمة بس في مصر يا رب. ويعديها على خير ويفرجها عن الناس جميعا يا رب. يوسع عليكم ويوسع على الناس جميعا يا رب. ادعوا قولوا امين يا رب العالمين. طبعا نظفت الفرختين كده يا جماعة. وطبعا انا هنا بعشق السطوح، قلت لكم قبل كده، وبحب قعدة السطح خالص. فكل شغلي بحب اعمله في السطوح في الشتاء عشان الدفع. والله بدور عليه، الشقة عندي برد خالص تحت. فربنا كرمني بنعمة، برضو نعمة يعني، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الحمد لله 2000 مرة على شوية الشمس دول بالدنيا كلها والله. نظفتهم وشطفتهم. أنا طبعا يعني ما عنديش هنا الحنفية، يعني عندي الفراخ فما بقدرش أدخل قوي، لكن أنا هنزل تاني وهغسلهم مرة واتنين وتلاتة وبالخل والليمون، وهنضفهم تنظيفة كويسة تحت عشان متقولش قاعدة فيه الدم. لا، هنضفهم كويس خالص تحت، وهطبخ منهم اللي هطبخ، والباقي ايه هكيسهم في الفريزر ان شاء الله.
طبعا استعدادا لقدوم الغاليين او ابن الغالي اللي هو كان في القاهرة، فيعني هطبخ شوية، هنزل على الطبيخ، هغير هدومي بس وهنزل على الطبيخ. هعمل له طبعا سلقة الفرخة وهعمل صينية مكرونة بالبشاميل، حفلة بقى يعني. ربنا ما يغيب لكمش جال يا رب، ويكرمكم بأولادكم وأزواجكم والذرية الصالحة جميعا يا رب العالمين يا رب. بعد ما سلقت الفرخة كانت أنا مجهزة البشاميل بتاع المكرونة، مجهزة التقلية عشان أعمل صينية المكرونة، بيحبها خالص ابني، فقلت إن أنا أعملها له يعني. يا ربي. كنت هقول لكم ايوه، انا عامله لكم فيديو القادم ان شاء الله باذن الله كده يعني. انا جبت النهارده الطماطم، وبقول لكم الحقوا يا جماعه هاتوا الطماطم عشان الطماطم هترفع جامد يا جماعه. الموسم بتاعها كان كل سنه بيبقى ال4 كيلو في الفتره دي ب10 جنيه. تخيلوا الكيلو منزلش خالص عن 5 جنيه. معلش يا جماعه بقول لكم الحقوا هاتوا طماطم، الحقوا هاتوا طماطم، لان الدنيا هتولع خالص والطماطم هترفع رفعه جامده قوي. فانا الفيديو اللي جاي هوريكم برضو احنا لينا طرق بيها نواجه بيها الغلاء يا جماعه. ما تسيبوش نفسكم كده. في ناس يعني بتقول انتي بتبصي ليه بكره؟ يعني سبحان الله يا جماعه، وانا يعني معنى ان انا ببص لبكره يبقى ما عنديش ايمان ضعيف؟ لا بالعكس، يعني الانسان الايمان كويس هو اللي بيحتسب، بيبص اليوم ويبص لغده، وبيبقى مش عايش اعتباطا كده في الدنيا. ما بحبش انا اعيش احتباطا في الدنيا كده، بحب افكر ايه اللي هعمله بكره وايه اللي هعمله بعده. كون ان انا جبت تقفيص طماطم كده يبقى انا خايفه من المستقبل؟ لا ابدا. يعني انا بحب اخزن حاجه البيت كده في بيتي، وغليت رخصت اهو كله ايه بينفع. في ناس تقول لك لا سيبها بالبركه، ومالي يا ستي براحتك سيبها بالبركه، بس اللي بيعمل حساب بكره مش غلط، وربنا ما قالش انك انت تعيشي احتباطا في الدنيا كده. الرياح ترميكي يمين، ترميكي شمال، ترميكي لا. بالعكس احنا الانسان المؤمن ايمان حق هو اللي بيعمل حساب بكره، واللي يعمل حساب النهارده، وبيعمل حساب بيفكر في بكره، وبيفكر في اخرته، وبيفكر في دنيته. لكن ابدا الدين ما نصحناش ان احنا نعيش اعتباطا كده. فالحقوا يا جماعه. هوريكم انا الفيديو القادم البطاطس والطماطم اللي انا جبتها. اسعارها ابتدت تشد شويه، قالوا لي انك انت لو من اسبوع كانت هتبقى ارخص معاكي من كده. فانا برضو لحقت شويه. الحقوا يا جماعه هاتوا طماطم، الحقوا يا جماعه هاتوا طماطم قبل ما تغلى. انا الانسان الحريص ان هو بيخزن، فالحقوا الفتره دي. بص سلقت المكرونه اهي. بس بعد ما سلقت المكرونه زي ما انتم شايفين كده، جهزت الصينيه وابتدي اشطف صف المكرونه وانزلها في الصينيه كده. مش خايفة عليكم ولا على اي حد يا جماعة. المكرونة عامل المكرونة البشاميل. كنت عايزة اكلمكم على فكرة. انا شاطرة قوي اقتصاديا يا جماعة. بصوا، انا متابعة الاخبار اللي هي الفاتت دي، وهقول لكم الافكار تنفعكم حلوة خالص. على فكرة يا جماعة، أنا يعني كان معايا مبلغ كده، كنت شايلاه للبنات عشان جهازهم. الفترة اللي فاتت المبلغ ده كان يجيب الدنيا كلها، أقسم بالله. المبلغ ده هم كلهم 20,000 يا جماعة. أنا كنت حاطلهم في الدفتر بتاعهم 20,000، وأنا معايا 3 بنات يعني سبحان الله. ف ال20,000 دول يعني بصيت أنا لما الدنيا قامت كده لقيت الأسعار نار كده. طب هيجيبوا ايه ال20,000؟ فقعدت أنا بقى أدخل على القنوات بتاعة الاقتصاد وكده. استثمرتهم في الذهب. يعني بقيت كان في شهر 11 الفترة اللي قامت فيها الغلوة بتاعة الذهب، كان الذهب كل يوم كان بيزيد 100 جنيه. استثمرتهم في الذهب والله يا جماعة زاد حوالي 8000 جنيه. حاليا بعت انا الذهب ده عشان حصدت الفايدة دي، وحاليا هم حوالي 30,000، يعني 30,000 كملتهم 30,000 بالفايدة او المكسب اللي انا كسبته.
باقول لكم إيه يا جماعة، في فكرة حلوة خالص، لو عايزين تستثمروا في الفترة اللي جاية، هاقول لكم على استثمار، لإن أنا بقيت متابعة اقتصادية أنا ذو عقلية اقتصادية، باحب أتابع الحاجة يعني باجيبها من جذورها، باحب أفتش على الحاجة من جذورها. فالفترة اللي جاية أنا سمعت أخبار كويسة جدًا، جدًا، إن الأسعار الدهب في النُص التاني من 2023 هتبقى مفاجأة للجميع. سعر الدهب حاليًا ب1770 وكده، لو معاكم مبلغ ممكن تستثمريه الفترة دي يا جماعة، تشتروا بيه عشان يرتفع معاكِ. دي فكرتي والله، يرتفع معاكِ إن شاء الله في النُص التاني من 2023. دي أفكار والله يا جماعة من الغُلب، يعني الواحد يعمل إيه؟ فأخواتي باقول لهم قعدوا يضحكوا عليَّ، قُلت لهم يعني الواحد هيعمل إيه طيب؟ ما يعني أنا معايا مبلغ زي كده، يعني أروح أشتري بإيه؟ والله ما مشترية غير بوتاجاز لواحدة من البنات، يعني أشتري لهم بوتاجاز وأقعد كده حاطة إيدي على خدي، والّا أجيب لهم بيه إيه؟ يعني فأنا لازم طبعًا أزوّد المبلغ ده، فلقيت إنِّك أنتِ تحاولي إنِّك أنتِ تستثمريه في أي حاجة. حاولوا إنكم أنتم لو معاكم مبالغ ما تسيبوهاش كده في البيت، لإن قيمتها هتضيع